يا مساء الفل. المرة دي مش معاكو كابتن زياد، المرة دي معاكو صاحبة الكلبة شخصيا. يا جماعة، كلبتي ليزا عندها 4 سنين. أنا كنت مدلعاها دلع السنين، واتصلت بكابتن زياد قلت له الحقني أرجوك أنا بنهار، مبهدلاني ومفيش حد بيدخل بيتنا بسببها، فلو سمحت الحق الموقف. جالي كابتن زياد مرتين، ده كان تاني سيشن اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. عملت كل الاوردرز ما شاء الله عليها كويس جدا. قولوا ما شاء الله. وبجد بجد بجد انا اتبسطت جدا جدا جدا، واحب اشكر كابتن زياد على تعبه معايا وعلى تعبه مع ليزا. واحب اقول لكم ان انا داخله بليزا الاولمبيات ان شاء الله قريب، فاللي عايز ليزا في اي اعلانات يكلمني. شكرا، ونرجع مع كابتن زياد. اتفضل يا كابتن. بحييكي جدا يا سلمى، كل الساده المستمعين معانا هنا في البرنامج. واحب اقول يا جماعه ان سلمى بجد من الشخصيات الملتزمه، وزي ما انتم شايفين على تاني سيشن للكلبه ان هي تاخد دروب اوردر من سيتل داون لستي، وتعمل كمان ستاند، وتعمل كمان فليكس، وكمان تقوم اخده اوردر سيت باتي اللي انتم شايفينه بتاع التحيه. ده شيء مش سهل، ولكن بسم الله ما شاء الله عليها، نباهه منها وشطاره من سلمى ان هي التزمت. وجماعه اللي انا عايز اقوله لكم ان سلمى اللي بتكلمنا دي مش اي شخص وخلاص، بس هسيب لكم المفاجاه في الاخر. شايفك اللي هتموت وتعرف سلمى مين، ولكن هنا كنت انا بدلع الكلبه، وتعالوا نسمع المعلومه. ليزا عندها 4 سنين طبعا. يعني انتوا اكيد شفتوا لها ستوريات قبل كده معايا ولسه منزلها. والمفاجاه ان الكلوبه دي بتاعت المطربه الجميله الانيقه، الانيق حاجه في الدنيا، سلمى عادل. كلبه ذكيه جدا، صاحبتها ملتزمه. لو الكلبه دي محدش طبق معاها على السن ده، الكلاب بتبقى في السن ده يا جماعه بتبقى عاشت مده كبيره جدا بدماغها، وبتبقى عاشت مده كبيره جدا بدلع، وهي كانت مدلعاها. ولكن لما انا قلت لها ان لازم نبقى بنشد، ولازم الاوردر يتقال من اول مره، ولازم لما تعمل حاجه صح تتكافئ، بنوصل للنتيجه اللي انتم شايفينها دي. ودي تاني سيشن للكلبه، هي مش اخده كذا سيشن. ممكن ما صورتش المره اللي فاتت لان انا كنت تعبان اصلا وكنت عيان وكده، ولكن الحمد لله وصلنا للليفل ده. لان في حاجه واحده لازم تفتكروها دايما في كل شغلنا: ننشف ونقول نشفنا، ونجمد ونقول جمدنا. ويا بطاطس، واستنونا في حلقه جديده مع ليزا. وهنشتغل بقى شغل في الشارع النهارده، ولكن مش هنقدر نصوره عشان الارهاق بتاع الكلبه. واستنوا الحلقه الجايه بتاعه ليزا.